هيجت أشجاني الذكريات إلى أرض الديار مع حبيباتي. كنت أعيش في غبطة وسعادة عندما تلتف حولي حفيداتي، وكنت أفرح عندما أطعمهم ما يكون في جيبي من الأكلات. وعن يميني زوجتي وبناتها، وعن يساري 5 من الكنات، وأخي محمد له فضل كبير ولا أعرف له أبد زلاتي. وزوجته أولاده أحباب قلبي، وأسأل الله يعيش بالمسرات. وأختي أم صفوان أشبه بأمها، لا يعرفون لغو الحديث والنميمات، كثيرات الصوم يحبون العطاء، بيض وجوههم والصحيفات. أما أولادي فإني راض عنهم، وأسأل الله لهم جناتي، وأسأل الله يجمعني بهم جميعا، وحقق يا رب لي أمنياتي. وإن مت فيا رب أحسن ختامي، واغفر يا رب كل خطيئاتي، وأدخلني جناتك جنات عدن. ومن يسمع هذه الأبيات